شككوا في كل شيء للنوايا، واشربوا في كل شيء للتباهي. شككوا في كل شيء للنوايا، واشربوا في كل شيء للتباهي. ساهموا بالخير في حل القضايا، شوفوا المطلوب والفرصة متاهي. لا عطى لا ما عطى رب العطايا، ومشغل وقته بغير الدين لاهي. تشترى بالمال في الماضي وصايا، من نتاج افعال الابطال الدواهي. فرق صرف المال من صرف التحايا، مثل فرق اهل التآمر والتناهي. وحرب الألسن حرب ما فيها شظايا، لكن اغلبها يشد لها انتباهي. للمجال الصدر وجنوب وزوايا، وانقلت المجلس اعرف اتجاهي. اغنام الموقف اذا منه تهايا، وعند من له قدر لي وجهي وجاهي. فوق الارض ادعس على روس الحيايا، وان طحت القوم ما يبسى تشفاهي. راعي مسؤول عن بعض الرعايا، واقدر اتصرف لو ان البال ساهي. شككوا في كل شيء الا النوايا، واسرفوا في كل شيء الا التباهي. ساهموا بالخير في حل القضايا، شوفوا المطلوب والفرصة متاهي. شككوا في كل شيء الا النوايا، واسرفوا في كل شيء الا التباهي. ساهموا بالخير في حل القضايا، شوفوا المطلوب والفرصة متاهي. لا عطى لا ما عطى رب العطايا، ومشغل وقته بغير الدين لاهي. تشترى بالمال في الماضي وصايا، من نتاج افعال الابطال الدواهي. فرق صرف المال من صرف التحايا، مثل فرق اهل التآمر والتناهي. وحرب الألسن حرب ما فيها شظايا، لكن اغلبها يشد لها انتباهي. للمجال الصدر وجنوب وزوايا، وانقلت المجلس اعرف اتجاهي. اغنام الموقف اذا منه تهايا، وعند من له قدر لي وجهي وجاهي. فوق الارض ادعس على روس الحيايا، وان طحت القوم ما يبسى تشفاهي. راعي مسؤول عن بعض الرعايا، واقدر اتصرف لو ان البال ساهي. شككوا.